حبيبتي في كتير شغلات لازم نحكي فيها. أكيد حبيبي، من وين بتحب نبلش؟ عنك كاسة الشاي. شو حابة نعمل المساء؟ ما بعرف، أنت شو جاي عبالك؟ شو رأيك نتفرج على فيلم عندي؟ سيدي؟ إيه. هلأ إذا سألونا من إمتى علاقتنا نحن شو بدنا نجاوب؟ كأنه شايفك فتي بالجو دغري. في مجال ما تشدي على حالك لأني بخاف أضعف وهر قدامك. شو هالبنات هي يا جماعة؟ لك أنت هيك طبيعتك ولا ستايلك الجديد هيك عم يفرض؟ هلأ ستايلي هيك عم يفرض؟ أنا ترباية شوارع، قصدي على الخالص لكون ما عاجبك. عاجبني كتير. مرحبا، توليب خانم فاضية؟ عائشة جوا عندها، جوري بعرفك. سيد مراد فيك تتفضل، خانم ناطرتك. الشاب يلي سألتي عليه بيكون هاد. أي تمام. أنا رح أرجع على المكتب، وبس تفضى توليب خانم خبريني، اعملي معروف. خليكي هون إذا بدك، أصلاً هي ناطرتك. رح أتوقع هلأ على أوراق مراد وبعدين بتفضى. طيب. ايه بس هو بيعرفك، شافك وانعجب فيك كتير. الشاب كتير أكابر، لأنه قبل ما يوافق أبوكي ما حب إنه يحكي معك بالموضوع. تعي جوري. جبت الملف اللي بخص مشروع عاكف بيك. اقعدي. حلوين كتير. كنت خايفة ما يعجبوكي. لا تخافي، بس يوصل عاكف منقدم العرض اللي عنا ومناخد الشيك تبعنا. احكي لي كيف كان العشاء امبارح؟ منيح، بس ما طولنا، شرحت له عن الشغل ورجعت فورا على البيت. انت كأنك مزعوجة؟ في شي صاير معك وما عم تحكي؟ بنوب يعني أنا وبابا هالفترة عم يصير بيناتنا مشاكل وخناق، لهيك لو حضرتك بتحكي معه وبتعرفي منه. باردون. أهلين عمر، كنت رح أتصل فيك. إيه طبعا بأي وقت فيك تتفضل، ما بدها سؤال، وإذا بدك منتعشى برا. شو بدي أقول إذا اتصلت؟ أنا ما عاد إلي حق حاسبه على شي، أنا اللي قلت لهم ننفصل. غبية يا جوري، ليش اتصلتي؟ ليش ليش؟ ايه احكي لقلك. الو نعم. انت اللي اتصلتي؟ لا بس موبايلي معلق، اكيد دق لعندك بالغلط. انا مشغولة شوي هلا، بنحكي بغير وقت. طيب. جوري؟ لك شو عم تعملي هون بهالبرد؟ لك شو دخلك؟ ليش عم تضل تلاحقني على طول؟ ومين قال لك اني لاحقك؟ توليب خانم بدها اياكي. قالت في زبون رح يجي والسكرتيرة خبرتني انك هون لهيك اجيت. ماشي يسلموا. لك شو قصتك؟ عم تعامليني معاملة واحد مجنون وبدك تهربي منه وأنا بلشت أتضايق. عم حاول أتواصل معك بشكل طبيعي ومو عاجبك. معك حق، ما انتبهت على حالي. مالي عم جمع هالفترة. ما عم تجمعي هالفترة؟ لك شي مرة بس خلي مخك مركز شوي، والله ساعتها لأعمل عرس. على فكرة مو بس أنت عندك شغل يشغلك، وأنا كمان عندي. إذا بدك تشتغلي بتزلينا شه. ما بقدر أكون معك.